السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سعيدة بلقاء أحبابي في الله. فيديو جديد اليوم إن شاء الله غنعدو مع بعضنا تارت بالتفاح مختلفة رائعة. خليكم معايا أكيد حتى الآخر باش تشوفوا طريقة المقادير ومختلف لي زاستيس اللي غنديرو فيها إن شاء الله. غنحتاجو هنا 4 ديال التفاحات إن شاء الله متوسطي الحجم باش غندير الكومبوت، وغنحتاجو 3 ديال التفاحات كبيرة الحجم للتزيين، المقادير الاخرى اللي غنحتاجوهم باش ندير الكومبوت غتشوفوهم معايا من بعد ما نقشروا التفاح. بسم الله على بركه الله. اول شيء غنبداو به هو تقشير التفاح. التفاح من قبل يكون اكيد مغسول، هذه مساله مفروغ منها. اختاريت التفاح اللي فيه هاد اللونين مع بعض كيجي الطعم ديالو رائع ولذيذ بزاف. الا عندكم الاصفر كان بها، الاخضر الاحمر اللي متوفر عندكم فخدموا به. بسم الله على بركه الله. كي قلت غادي نقشروا التفاح ديالنا كامل وحده بوحده، ثم غادي نقطعوه لاربع قطع، وغادي نحيدوا ليه القلب ديالو والبذر ديالو او داك الزريعه اللي في قلبه، ثم نحيدوا ليه القلب ديالو بالطريقه اللي غتشوفوا معايا بواسطه السكين فقط. غنحيدوه بهذه الطريقه او لا نوقفوا القطعه ديال التفاح وغادي نقطعوا مباشره داك القلب ديالها. ساهل ماهل. مباشره من بعد ما كنحيدوا ليه القلب ديالو او الزائد اللي عنده في الداخل ديالو، كندوزو كنقطعوه لمربعات او مكعبات صغيره. الكميه اللي عندي كامله الاربع تفاحات كنقطعها قطع صغيره، ثم غادي ان شاء الله نوضعها في واحد الكاسرول. اكيد تكون كاسرول غير لاصقه كتساعدنا دائما اننا نخدموا براحتنا. من بعد ما كنقطعهم كي قلت كناخذوا كاسرول كنوضع فيها التفاح ديالي كامل، ثم غادي نضيف للتفاح ديالي برش ديال الحامض. عندي هنا الحامض الاخضر، القشر ديالو كيكون رائع الطعم ديالو. الا عندكم الاصفر فعادي كان بها، يمكن تخلاو على البرش ديال الحامض الا بغيتو، لكن كيجيب واحد الطعم رائع للتفاح بما ان التفاح حلو فكيعطيه واحد الطعم ديال الحموضه رائع. كنبرش كي قلت القشر ديال الحامضه تكون مغسوله جيدا، المبرشه والحكاكه تكون رقيقه يعني باش تخرج لينا رقيق بزاف داك القشر ديال الحامض. فقط القشر ما نقربوش الابيض لانه كيعطي المروره. غادي نضيف بعد ما نبرش القشر ديال الحامض غنضيف حوالي الملعقه ونصف على حسب الحلاوه ديال التفاح اللي عندكم. الا كان حلو فضيفوا فقط من نصف ملعقه لملعقه، الا كان شويه حامض فضيفوا ملعقه ونصف. غنضيف القليل من القرفه، تقريبا هنا السكر اللي ضفت 34 غرام والقرفه ضفت القليل، وضفت 12 غرام ديال الزبده تكون نوعيه جيده، ثم ضفت عصره حامض تقريبا نصف حامضه عصرتها، وغنضيف القليل من الماء تقريبا ملعقه ديال الماء باش غتعطيني واحد المزيج فاش غيطيب داك التفاح ديالي. على نار متوسطه غنوضع التفاح ديالي غنحركو قليلا باش نسجموا العناصر، وهنا غنغطيه باش غادي يعرق ويطيب ليا بسرعه. من بعد ما طاب كياخذ معايا من 10 حتى ل 15 دقيقه في الطيب ديالو على نار متوسطه الهادئه. من بعد ما طاب اما عن اكرازيه بواحد فورشيت او باش ما بغيتو، او لا نطحنوه في لاشواغ ولا في الخلاط اللي بغيتو باش نحصلوا على الكومبوت ديالنا. كنعرفوا الكومبوت ضروري ما تكون ملساء نوعا ما. صافي من بعد ما كان يعني كنخلي التفاح ديالي كومبوت كنخليه على جنب، وكندوز كنمشي غنجيب لو ديال الطارت او لا بات ديالي، لا بات سكري اللي سبق لي حضرتها معكم الفيديو غتلقاو في صندوق الوصف ديال الطريقه ديالها كتشوفوها معايا. كانت في الكونجيلاتور، مني حضرتها وضعتها في الكونجيلاتور ومريت باش نحضر الكومبوت ديالي. هنا عندي التفاح 3 تفاحات اللي شفتوا معايا في الاول، فقطعتهم بهذا الشكل رفيعين، شرائح رفيعه تكون متساويه الحجم. انا خليتهم بالقشر، القشر عندي رقيق، الا كان القشر سميك فحيدوه. هنا عندي كريمه الكاسترد او كريمه الحلواني او كريم باتيسير حتى هي، لان الطارت ديالي غتكون مختلفه كي وعدتكم في الاول، فغندير فيها 2 ديال الحشوات بالكريمه وبالكومبوت. بالنسبه للكريمه غتلقاوها كذلك في صندوق الوصف طريقه التحضير ديالها، وبالنسبه اللي بغى يديرها بالبودره ديال الكاسترد فغادي ياخذ
2 ملاعق ديال البودره مع نصف لتر ديال الحليب، ومع 3 ديال الملاعق 3 ملاعق ونصف ديال السكر. يمكن ليه يضيف لهم بيضه الا بغى. على البارد يحرك الكل ويحطو فوق النار حتى يعقد الخليط، وها هي جاهزه عنده. واللي بغى يحضرها منزليه غيلقى الطريقه في صندوق الوصف. غناخد هذاك الطارت ديالي، غنبدا في لوفون ديالها في القاع ديال الطارت ديالي. غنبدا نوضع الكومبوت وغنوضع حداها لا كريم باتيسير، الكومبوت ولا كريم باتيسير. غنستمر بنفس الطريقه حتى غنكمل لو فون ديال الطارت ديالي. كتجي رائعه شكلا ومذاقا صدقوني، والاختلاف هو اجمل ما في المطبخ. فكل واحد كيبدع بالفن ديالو بطريقته، فحتى نتوما كنتمنىكم تبدعوا ديروها، غتعجبكم بزاف ومختلفه على كل اللي غتشوفوه او اللي كتشوفوه. من بعد ما كنكملوا قلت لكم بنفس الطريقه الجوانب كامله، كنجي في الوسط كذلك غادي نوضع الكومبوت وغادي نوضع في الوسط منها لا كريم باتيسير. هنا بالنسبه للكريم باتيسير ديالي قلت لكم حضرتها قبل باش تبرد ليا، لان ما بغيناش نحطوا في لو فون طارت اي حاجه سخونه، وهي بغينا نحافظوا على البروده ديالها باش تدخل الفرن وهي بارده. كنستمروا حتى كنكملها. الشكل ديالها كيجي على شكل ورده رائع. صافي بالنسبه للتفاح ديالي هو جاهز عندي. الشرائح ديال التفاح الرفيعه اللي غادي نزين بها من الفوق، وكذلك غنزيد واحد لاستيس معكم غتشوفوها كذلك. صافي ها هي جاهزه. غندوز دابا غنبدا نزين بشرائح التفاح. بالنسبه للتزيين بشرائح التفاح فحتى التزيين غيكون مختلف عن اللي كيتزين به بالطريقه العاديه. انتما غتشوفوا معايا كيفاش زينت. كناخذ القطع ديال التفاح تكون كلها قد اولا كانت اللي الفوق يكونوا اكبر وغاديين وكيصغاروا في الحجم ماشي مشكل، مهم يكونوا متساويين. كنحط بهذا الشكل اللي حطيت معاكم. كل كنرص تقريبا واحد 8 حتى 10 ديال القطع ديال التفاح، وكنحطهم بهذه الطريقه اللي كتشوفوا. كتمنى يكون واضح لكم جيدا الطريقه ديال التزيين. كي كتشوفوا غيبقى عندي واحد الفراغات بين التفاح. هنا في الوسط راني درت ورده ديال التفاح، جات رائعه صراحه، يعني الشكل ديالها كلوحه فنيه رائعه. غادي ندوز مباشره. كانت بقى ليا معكم واحد القطعه ديال العجين من الطارت ديالي فاش كنت صوبتها. هذيك القطعه غادي نفردها وغادي نقطعها لشرائط، وهذيك الشرائط غنزين بها المناطق اللي هي او الاماكن اللي هي فارغه من الطارت ديالي، غتعطينا الشكل. وكذلك غتحمي لينا الكريمه ديالنا والكومبوت من انهم ما ينشفوش في الفرن. كناخذ داك الشرائط كي كتشوفوا، كنفرد العجين بشويه ديال الدقيق وكندير هكا الشرائط بالجراره اللي تكون الشكل ديالها عندها سنينات في الجناب، كتعطيني شكل زوين. لا ما عندكمش ديروا العاديه ديال البيتزا. كناخذ الشريط وكنجمعو مع بعضياته في الاخير ديالو كيعطيني هذا الشكل هذا، وكنوضعوه في الاماكن اللي هي فارغه ما فيهاش تفاح. بين كل محل فيه التفاح ومحل اخر فكنوضع هذاك الشريط اللي كنكون لصقته من الاخير ديالو مع بعضه كيف ما هو موضح معكم. كنستمر بنفس الطريقه حتى كنكمل الاشرطه اللي عندي كاملين ديال العجين. كيتبقى ليا من هذا العجين القليل كذلك كنكمل كنزين به كل شريط. كنوضع في الاخير ديالو واحد شريط اخر صغير، غتشوفوا ان شاء الله من بعد كيفاش غيظهر معكم. هنا هذا تزيين اقتراح ولكم الاختيار، زينوا بالطريقه اللي تحبوها. فانا كنت هنا كنزين والفكره كتجيني وكنعاود نقاد الشكل اللي كيجيني في راسي كنقادو فقط باش نكون صريحه معكم. طلع الشكل ديالهم صراحه رائع. شفتوا كيفاش درت ليهم؟ يعني درت فوق منها شريط وفي الجنيبات خديت داكشي اللي تبقى وكنلويه على شكل رول صغير وكنحطو في الجوانب. كل وحده حطيت ليها 2 من الجوانب ديالها، وحطيت واحد الكويره صغيره من العجين في الوسط عطات منظر رائع كذلك. مهم هكذا كنكون زينت الطارت ديالي بطريقه مختلفه. هذه طارت التفاح. ان شاء الله انتظروا غنقدم لكم ان شاء الله الابل باي اللي هي مشهوره والفطيره ديال التفاح العالميه رائعه. ان شاء الله نقدمها لكم كذلك بطريقتي وبعجين مختلف ان شاء الله رب العالمين. من بعد ما كنكمل كناخذ شويه ديال الزبده مذابه، تقريبا واحد ملعقه لا ملعقتين كبيرتين ديال الزبده مذابه. كنضيف عليهم ملعقه صغيره عسل، من المفضل يكون جيد.
كنخلط جيدا وغادي ندهن بهم الوجه ديال التفاح ديالي. يمكن لكم ترشوا غير السكر، كيبقى لكم اختيار السكر او الكاسوناد، السكر البني والقليل من القرفه، كيبقى لكم اختيار. انا ما غنرش القرفه دابا حتى تخرج عاد ندير القرفه. صافي كندهنها كلها الفطيره ديالي. الفرن هنا غادي يكون سخون على درجه 170. بالنسبه للفطيره ديالكم الا حسيتوا بها خدمتوا فيها وبقات لكم حتى سخنات، دخلوها للكونجيلاتور شويه واحد 10 دقائق ومن بعد دخلوها للفرن. كتاخذ في الفرن من 25 حتى ل 40 دقيقه في الطياب على حسب كل فرن. الفرن على 170 كي قلت لكم باش طيب على خاطرها ما تحرقش لينا وتجينا محمره شويه من الفوق وطيبه مزيان من التحت. هذه هي الفطيره ديال التفاح ديالنا الرائعه من بعد ما خرجناها من الفرن وبردات. ما تقطعوهاش مباشره لان تهرس لكم لا طارت ديالكم، خليوها حتى تبرد شويه عاد تقطعوها. كنقدمها لكم بالف صحه وهنا. كنتمنى الافكار اللي في هذا الطاب تكون عجبتكم ونالت رضاكم. خليوا لي التعليقات ديالكم الجميله اللي دائما هي حافز باش نمشيو للامام. ديروا لايك للفيديو، بارطاجيو مع الاحباب والاصدقاء على مواقع التواصل الاجتماعي. ولا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه اشتركوا والله لن تندموا. مرحبا بكم وغنشكركم مرة أخرى على حسن التتبع، على الوقت اللي كتعطيو لمشاهدة الفيديو بأكمله. شكرا على أنكم كتكملوا الفيديو من الأول للآخر. الطارت ديالنا كي كتشوفوا جات رائعة محمرة بالطريقة الجيدة. الذوق أو المذاق والطعم يا سلام كيف ما العادة، يعني كنعطيكم شكل ومذاق مع بعض الروعة. تفضلوا ذوقوا معنا. مرحبا بكم. جربوا الوصفه ديالنا الرائعه ردوا عليا في التعاليق. شكرا لكم مره اخرى، كنحبكم في الله اكيد. الى اللقاء، موعدنا في فيديو قادم ان شاء الله. مع الف سلامه.